ربي. السلام عليكم. مرحبا بك. الله يسلمك خويا. Ça va خويا؟ Ça va حبيبي bien. حسين. والله غير لاباس خويا، واش راك؟ والله غير نحبك يا حسين. الله يحفظك، والله ça fait plaisir يا. الله يسلمك. والله غير ça fait plaisir خويا. انا supporter الصفرة شريك. ما كاش منها. والله غير الصفرة في الدم. حراش خويا. حراش خويا. العزيزة هذيك خويا، العزيزة خويا. الله يحفظك خويا، وهاد العام فيها طلع ان شاء الله. ان شاء الله، والله غير ان شاء الله. انا غير حبه حبه ان شاء الله حتى انا خلاص العام نفرحوا يا خويا، نفرحوا ان شاء الله حبيبي ان شاء الله. شو شريكي انا كي كنت صغير كنت محقور. كانوا يحقروني على la voix ديالي، يقولوا لي انت صوتك رقيق هكذا. ايه كانوا يعيطوا لي سعيد la sirène كي كنت صغير. من بعد زعما كاين زعما يكونوا جماعة يهضروا زعما يتشهروا عليا كي نهضر معاهم، وانا في قلبي علاه؟ على الصوت ديالي زعما، على الصوت ديالك يضحكوا عليك. ايه وانا في قلبهم صح كون في روحي. هي شوف تجي فيها الغيرة غيوني. باغي كنت تعرف تلعب هنا؟ واش البالون؟ والله كنت نلعب، كنت نلعب arrière droit. كنت arrière droit خو؟ ايه شفت يا خو. ايه بصح gaucher، نحب نلعب arrière droit. انا نحب واحد arrière droit يكون gaucher. ايه اقسم بالله، ونحب arrière gauche يكون droitier. ايه لا انت تحبني. Bien sûr خويا، والله يحفظك. Bien sûr يعطيك شي، غير نحبك خويا. ربي يحفظك عزيزتي يا خويا. اختار نشوف ماركت بال deux pointes هكذا. والله شوف النص ضربتها لصقت، ضربتها بال deux pointes. خبطت في 90، خبطت في الارض، خبطت في ال barre ودخلت. انا داير. ايه وشو نقول لك حاجة؟ خويا انا الحمد لله دوك راني في شهرين باش لقيت خدمة. انا ملي كنت صغير ما لقيتش خدمة كاع. دوكا الحمد لله دوكا. لا الحمد لله هذا هذاك هو الصح، توفيق صداي هذا ولا هذاك هو الصح. تستاهل واحد اللي قلبه بيض وقلبه مليح، والله غير يلقى خو. الحمد لله. لا وزيد نقول لك حاجة شريك. من رمضان تزوجت. ما كاش منها. ايه خويا هذا الله فارح. نعرضك شريكي. والله غير bien sûr، والله غير نجي كاع شريكي. عباك تجيب لي cadeau، عباك تجيب لي cadeau من الاخر. جيب لي تريكو تاع الحراش. خلاص خويا تريكو بك، تريكو تاعك. خلاص والله غير avec grand حسين حروش، والله غير عباك راني فرحان. دير معاك story معليش. Bien sûr خويا، bien sûr avec grand plaisir. اسمع قول لهم بصح بلي انت صاحبي. Bien sûr خويا. واش قلت لي اسمك؟ انا اسمي سعيد. سعيد خلاص سعيد. كانوا يعيطوا لي سعيد la sirène. La sirène خلاص نعيط لك سعيد، انا نعيط لك سعيد. ما تقولش la sirène. سعيد. نقول سعيد. قول لهم سعيد صاحبي. سعيد خويا كاع.